بونجور بونسوار مي زامي، كيف احوالكم؟ نتمنى الفيديو ديالي هذا يلقاكم ان شاء الله في احسن الظروف. فكره اليوم هي عباره عن بودينغ رويال، او كيف كنسميوها في المغرب والعالم العربي قدرة قادر. كيكه او تحليه جد راقيه، سهله سريعه التحضير ومذاق من ألذ ما يكون. هاد الكيك كيتكون من 3 ديال الطبقات: طبقه ديال الكراميل، طبقه ديال الفلون، وطبقه ديال الكيك. قبل ما نبدا المقادير، فضلا وليس امرا، شجعوني بلايكاتكم واشتراكاتكم وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وتعليق باش نعرف ارائكم. وقبل ما ننسى، كنقدم تحيه خالصه لكل الاعضاء والمشتركين في القناه، وكنوجه تحيه تقدير واعتزاز للاخت ميري، الاخت ام نور الاسلام، اختها فاطمه، للريم، للفلورا، والجميع بدون استثناء. شكرا لكم بزاف على تشجيعاتكم ودعمكم. بالنسبه ايوا ندوزو للمقادير كيف المقادير كتشوفوا على مقسومين على بركه جوج: الله. المقادير ديال الكيك والمقادير ديال الفلون. نبداو بالفلون حيت هو اللي غادي يكون الطبقه اللي من مورا الكراميل اللي ديجا انا وجدته. كاس ديال السكر سنيده وشويه ديال الماء، كراميليزيتهم فوق العافيه وكبيتهم في المول. انا اخترت اليوم هذا بالنسبه للمقادير ديال الفلون غادي يحتاجوا كاس معمر ديال السنيده، جوج كيسان ديال الحليب، جوج بيضات، جوج فاني، ساشيه ديال نيدو. هادشي كامل غادي نطحنوه في غادي نطحنوا هاد المكونات ونكبوهم فوق الكراميل. نبداو على بركه الله. غادي نبداو بالبيض هو الاول. بسم الله. بالنسبه للفلون غادي نبداو به هو الاول. غادي نضربوا جوج بيضات في مولينكس. بسم الله. غادي نضيف لهم السنيده، الحليب، لافاني، قبيصه ديال الملح، و ساشيه ديال نيدو. نضربوا هادشي مزيان ونرجعوا معاكم. من بعد ما ضربنا فلون غادي نكبو فوق الكراميل. كنحطو بعدا على هاد الخليط ديال الفلون هكا، نحطو هذا جانبا على ما وجدنا لو كيك ديالنا. بالنسبه للكيك غادي نحتاجو جوج بيضات. المقادير ديال الكيك نعاود نذكركم: جوج بيضات، كاس ديال ساشيه ديال الفاني، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، كاس الا ربع ديال لا بودغ ديال الكاكاو. ممكن تستعانوا بجوج ساشيات ديال الكاكاو المر، انا ما عنديش، وكاس معمر ديال السكر. غادي نضربوا هادشي في مولينكس، ومن بعد غادي نضيفوا ليه كاس ونص ديال الطحين وساشيه ديال الخميره ونطلقوا من بعد. بسم الله. ضروري نضيفوا شويه ديال الملح، كاس ديال الزيت، نص كاس يا ربي ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب، بودره ديال الكاكاو، وكاس معمر ديال السكر. نضربوا هادشي كامل ومن بعد نضيفوا الطحين والخميره. دابا غادي نضيفوا كاس ونص ديال الطحين وخميره، ونضربوا كلشي ونفرغوه فوق الفلون. كنحصلوا على هاد الكثافه ديال الخليط، غنفرغوها فوق الفلون. انا في هاد الاثناء انا مسخنه الفران،
غادي ندير الكيك في الفلون، وهذا المول التحتاني غادي ندير فيه باماغي، غادي نكب فيه الماء طايب وغادي ندخلهم للفران يطيب بواحد 50 دقيقه. اولا اللي ما عندوش الفران ديال الضو ممكن يجرب بواحد الكيغدون الكيك، الا خرج دخلوا الكيغدون في الكيك، الا خرج ناشف اذا راه صافي طايبه مزيان. كنكبو بحال هكا الخليط بطريقه عشوائيه، ما نحتاجو لا نقادو لا والو، غادي تقاد مع الطياب. بيان سور ملي غادي يطيب ما نقدموش ديك الساعه، خصو تيبرد مزيان ونقدموه. ايوا نخليكم دابا حتى طيب ان شاء الله. غادي ندخلها للفران، غادي نكب الماء طايب في هذا المول التحتاني على شكل باماغي صافي، وندخلها للفران طيب على خاطرها. الكيكه ديالنا ملي طابت وخرجنا من الفران وبردات شويه، غادي نديروها في الطبسي ديال التقديم. بسم الله. كتجي على هذا الشكل. غادي نديروها في الثلاجه تبرد شويه، عاد نقدموها ان شاء الله. من بعد ما برد البودينغ ديالنا على الاقل 2 سوايع في الثلاجه كنقدموه بالصحه والراحه. نتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. فعلا تحليه جد راقيه، كتحمر الوجه ولذيذه بزاف، ما تشبعوش منها، خصوصا لمحبي الفلون كراميل. جربوها بعينيكم مغمضين. نتمنى تخليوا لي الاراء ديالكم والتعليقات ديالكم في اسفل الفيديو. نقول لكم دابا الى اللقاء في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله. في أمان الله.